هذا الفيديو هو جزء من واحد السلسلة ديال الفيديوهات كنوثق فيها كيفاش غادي نستعمر هذه الخريطة بالجرافيتي. بقى معايا وشوف كيفاش غادي تولي هذه الخريطة قبل من 2024. ال NPQ واخيرا دخلت للمغرب. المهم المشكل كبير اللي عندنا في المغرب ديال الجرافيتي اللي ما تيخليش ال mouvement يزيد للقدام هو ان ال matériel عندنا غالي. شحال ما زعما كنتي ما تتسوقش وكذا، ولكن كتبغي تخدم زعما ب matériel نقي، فهمتي، باش ال rendu يكون زوين. كتشوف صحابك تيطلعوا des pièces وكذا، ضروري انت تبغي تخدم ب matériel نقي. المهم la situation عندنا حنا في مراكش شوية عندنا المشاكل. علاش؟ هو البومبات اللي normalement تيديروا 65 في كازا تتباعوا عندنا حنايا ب 75 درهم، 10 دراهم غير حيت جاو من كازا لمراكش. مشكلة. ال NPQ على ما فراسي كاينه في محل واحد، هو عند محمد هذا اندمي، المحل ديال اندمي هو اللي عنده هذا. هي زوينة في الثمن، 55 درهم ça va بالنسبة ل 65 درهم وبهاد ال qualité بخير. المهم راه جربتها ناضيه. المشكل الوحيد اللي وقع ليا، ما عرفتش واش غير انا اللي وقع ليا ولا اصلا هي دايرة هكاك، هو ان سميتو skinny cap تيتسد فيها بزاف، donc تخدم به غير 3 دقائق كدا تيتسد. هذه هي الحاجة لهذا. à part هادشي هذا راه تندير فيها standard تيخدم مزيان، وهاد ال slow ممكن زعما تخرج به هذا des traits اللي هما fins رقاق بزاف، donc بخير مزيانه. ولكن المهم خاص هاد المشكل هذا يتحل ديال البومبات، باقي غاليين بزاف، حيت شرح حتى الكواب اللي تيجيو للمغرب تيلقاو هاد المشكل هذا. المهم هاد الملاحظة ردوا ليها البال شي 3 ولا 4 الدراري اللي صبغت منهم، واحد الدري من فرنسا غير سيمانه هادي صبغنا مع يونيك من الالمان، حتى هو جاه هذا جاه الثمن anormal بالنسبة لهذا. المهم خاص هذا المشكل هذا يتحل، والدراري ديال l'art اللي تيبيعوا اللي تيجيبوا ال matériel ديال l'art في مراكش. المهم القضية راه مزيانه هنا في مراكش، جاي حل محل وطيح الثمن مع راسك راه كاين ما تربح. المهم والدراري ديال ال mouvement، المهم نتوما راه تقاتلوا، ماشي مهم حتى باش تخدم، المهم هو ال qualité تكون مزيانه. ماشي مشكل تخدم بالصباغه ديال الماء ولا بال rouleau، contourer حتى بال pinceau الا ما لقيتيش كيفاش تدبر على البومبات هانيه، ماشي مشكل. المهم هو تحط جرافيتي في الحيط وصافي، اما ال matériel راه تيبقى غا matériel. ها سكوتش اش درتيهم؟ هادشي عطاونا العبارات. عرفتي شنو الرسم؟ ما عرفتش. كتعرف التنين؟ ما تيبان لك؟ درتي والله الا. الله يحفظك، الله يكبر بك. اجي نديرو واحد الدورة على كاع الحيوطه اللي كاينين في الخريطة. وهذا هو الحيط ديال اليوم، وهذا هو الحيط اللي غادي يكون في الفيديو الجاي. 58 متر ومن بعد 100، وباقي نتقدم ببطء. يلا السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.